بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا خيرة الله، السلام عليك يا صفوة الله. أأدخل يا نبي الله، أأدخل يا أمير المؤمنين، أأدخل يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، أأدخل يا مولاي الحسن بن علي، أأدخل يا مولاي الحسين بن علي، أأدخل يا مولاي علي بن الحسين، أأدخل يا مولاي محمد بن علي، أأدخل يا مولاي جعفر بن محمد، أأدخل يا مولاي موسى بن جعفر، أأدخل يا مولاي علي بن موسى، أأدخل يا مولاي محمد بن علي، أأدخل يا مولاي يا أبا الحسن علي بن محمد، أأدخل يا مولاي يا أبا محمد الحسن بن علي. اللهم كما جعلته نورا يستضيء به المؤمنون، فبشر بالجزيل من ثوابك، وانذر بالأليم من عقابك، وحذر باسك وذكر بآياتك. السلام عليك يا خيرة الله، السلام عليك يا صفوة الله. أأدخل يا نبي الله، أأدخل يا أمير المؤمنين، أأدخل يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، أأدخل يا مولاي الحسن بن علي، أأدخل يا مولاي الحسين بن علي، أأدخل يا مولاي علي بن الحسين، أأدخل يا مولاي محمد بن علي، أأدخل يا مولاي جعفر بن محمد، أأدخل يا مولاي موسى بن جعفر، أأدخل يا مولاي علي بن موسى، أأدخل يا مولاي محمد بن علي، أأدخل يا مولاي يا أبا الحسن علي بن محمد، أأدخل يا مولاي يا أبا محمد الحسن بن علي. اللهم كما جعلته نورا يستضيء به المؤمنون، فبشر بالجزيل من ثوابك، وانذر بالأليم من عقابك، وحذر باسك وذكر بآياتك. السلام عليك يا خيرة الله، السلام عليك يا صفوة الله. أأدخل يا نبي الله، أأدخل يا أمير المؤمنين، أأدخل يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، أأدخل يا مولاي الحسن بن علي،
أأدخل يا مولاي الحسين بن علي أأدخل يا مولاي علي بن الحسين أأدخل يا مولاي محمد بن علي أأدخل يا مولاي جعفر بن محمد أأدخل يا مولاي موسى بن جعفر أأدخل يا مولاي علي بن موسى أأدخل يا مولاي محمد بن علي أأدخل يا مولاي يا أبا الحسن علي بن محمد أأدخل يا مولاي يا أبا محمد الحسن بن علي اللهم كما جعلته نورا يستضيء به المؤمنون فبشر بالجزيل من ثوابك وانذر بالأليم من عقابك وحذر باسك وذكر بآياتك السلام عليك يا خيرة الله السلام عليك يا صفوة الله أأدخل يا نبي الله أأدخل يا أمير المؤمنين أأدخل يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين أأدخل يا مولاي الحسن بن علي أأدخل يا مولاي الحسين بن علي أأدخل يا مولاي علي بن الحسين أأدخل يا مولاي محمد بن علي أأدخل يا مولاي جعفر بن محمد أأدخل يا مولاي موسى بن جعفر أأدخل يا مولاي علي بن موسى أأدخل يا مولاي محمد بن علي أأدخل يا مولاي يا أبا الحسن علي بن محمد أأدخل يا مولاي يا أبا محمد الحسن بن علي اللهم كما جعلته نورا يستضيء به المؤمنون فبشر بالجزيل من ثوابك وانذر بالأليم من عقابك وحذر باسك وذكر بآياتك